سلام، مرحبا بكم في لاشين شاشات دي زاد. في la vidéo تاع اليوم راح نحكي على les démarches تاع le titre de séjour pour les familles de français. Pour les familles de français, نهار كي يديروا لا دوموند تاع الفيزا، كي يديروا لا دوموند تاع الفيزا نتاعهم راح يديو ان فيزا دو لونغ سيجور، وفي الفيزا هذايا مكتوب فيه فامي دو فرونسي، ومن تحت في الفيزا تاني تلقاو كارت دو سيجور ا سوليسيتي. دونك كي توصل لفرنسا بالفيزا هدايا تا الدروا ديريكتومون اون كارت دو سيجور. دركا راح نروحو نشوفو لي ديمارش اللي تدار كي توصل لفرنسا بوغ افوار ان تيتر دو سيجور. باه دير لا دوموند تاع لو تيتر دو سيجور تاعك لازم على انترنت تحكم رونديفو باغ انترنت لا بريفكتور ولا سو بريفكتور وين راح البلاصه اللي راح تسكن فيها ولا وين تسكن فيها. وتاني تحكم ان دوزيام رونديفو. الدوزيام رونديفو كيف باغ انترنت للوفي. تكتبوا sur internet Office français de l'immigration et de l'intégration تخرج لكم لوفي. هذوما les rendez-vous les plus importants pour avoir un titre de séjour. قبل ما تدفع لو دوسي تاعك يقول لك لازم تعدي على لوفي قبل ما تدفع لو دوسي تاع لو تيتر دو سيجور. مي قادر تدفع لو دوسي تاعك تاع لو تيتر دو سيجور في لا بريفكتور ولا سو بريفكتور. لهنايا راح نقولوا هكا حكمتي لي دو رونديفو، لو رونديفو في لا بريفكتور ولو رونديفو في لوفي. دونك راح نحكيو لهنايا راح نبداو باللوفي. كي تحكم الرونديفو في اللوفي ويعطيو لك اون دات، في لا دات هذيك لازم تروح او موان نص ساعه ولا نص ساعه قبل لو رونديفو. نص ساعه قبل لو رونديفو اون سي جامي واحد يكون اون روتار ولا حاجه. لازم دائما نهار الرونديفو تاعك واش راح دير راح تعدي على الميدسان، راح دير اون فيزيت ميديكال، ومن ورا لا فيزيت ميديكال هذيك لو ميدسان راح يعطيك ان سيرتيفيكا ميديكال. دونك بعد كي تكمل من لا فيزيت ميديكال كاين اوسي ان تيست ا باسي. لو تيست هذاك كاين ان تيست باه تعقبو. لو تيست هذاك واش هو؟ سي ان تيست اورال، راح البيرسون راح تحكي معاك تشوف لو نيفو تاع لو فرونسي تاعك. كي تكمل من لو تيست اورال كاين ان تيست اكري، وفي لو تيست اكري تاني كيف باه يشوفوا لو نيفو تاع لو فرونسي نتاعك واش هو. مي هادوما سي دي تيست ما همش يعني حاجه كبيره ولا تقول تخاف باه تقول قادر ما ننجحش فيه لو تيست هدايا ولا في لو تيست هدايا على جال لو تيست هدايا مش راح نهز لو تيتر دو سيجور تاعي. لا، لو تيتر دو سيجور تاعك راح تهزو. سي جوست كاين ناس باغ اكزومبل تلقاهم شويه ضعاف في لو فرونسي، واش يديروا لهم؟ يزيدوا لهم يعطيوهم سوايع زايدين دي زور زايدين يديروا دي فورماسيون باه يقويو شويه لو فرونسي، لو نيفو تاع لو فرونسي نتاعهم. من بعد كي تكمل من لي دو من هادوما فيزيت ميديكال لو تيست اورال لو تيست اكري، راح من بعد يزيدوا يعطيو لك ان اوتر رونديفو. في لو رونديفو هذايا راح تعمل دو فورماسيون. لي دو نهار كامل وانت في لا فورماسيون هذيك في لي دو جور سوا يكونوا زوز مرات في الشهر ولا مره في الشهر، وبعد زيد شهر الاخر زيد دير اون اوتر فورماسيون. في لي فورماسيون هذوما واش هي؟ سي دي فورماسيون سي دي فورماسيون اوبليغاتوار. في النهار الاول تاع لا فورماسيون كاين موديول اسمه فورماسيون سيفيك، نقولوا لي فالور فرانسيز ولا لي فالور ريبوبليكان. و لو دوزيام موديول واش هو؟ كيف لا دوزيام جورني في لو موديول هدايا راح يفهموك كيفاه راح بعد باه كي تفركت على خدمه كيفاش دير باه تلقى خدمه.
كي تكمل لو بروميير موديول باغ اكزومبل فيه من وراه راح يعملوا لك ان تيست écrit باه يشوفوا اسكو في لا فورماسيون هذيك فهمتي واش فهمتي في لا فورماسيون هذيك. هو واش هي سي جوست ماهيش حاجه واعره، ماهيش حاجة واعرة، مش راح يعطيولك ان تيست صعيب، جوست تكون ما تبعتي لا بيرسون هذيك اللي تعمل لك لا فورماسيون واش عماه حكات عواه قاعدة تحكي. باه من بعد كي تكمل كي يعطيوك لو تيست تقدر تريبوندي على لي كيستيون اللي عطاوهم لك. كي تكون ما تبعتيش سي سور مش راح تقدر تريبوندي على لي كيستيون. وفي الدوزيام موديول تاني كيف من بعد كي تكمل لو دوزيام موديول نهار التاني راح يزيدوا يعطيو لك باغاي، راح يعطيو لك تاني ان تيست افير، ان تيست écrit، وتاني كيف لازم تكون تبعتي واش تحكى في لا فورماسيون هذيك باه تقدر كيف تريبوندي على لي كيستيون. وقادر لهنايا القانون يسمح لك تجيب معاك باغ اكزومبل ولدك ولا خوك ولا باباك ولا راجلك، باسكو كاين ناس الفرنسي شويه صعيب عليهم. قادر يجيب معاك اون بيرسون اللي باه في لا فورماسيون هذيك قادره تعاونك وتفهمك، تفسر لك ولا ترجم لك عواه قاعده يحكيو. دونك القانون لهنايا يسمح لك باه تجيب معاك بواحد اون بيرسون من لا فامي تاعك. دركا راح نروحوا للديمارش تاع لو تيتر دو سيجور. في لو تيتر دو سيجور بعد ما تحكم الرونديفو تاعك باغ انترنت راح تخرج لك لا ليست لو دوسيي ولا لي بيس ا فورنير نهار لو رونديفو تاعك. في لا ليست هذه تاع لو دوسيي واش راح يطلبوا عليك؟ راح يطلبوا عليك لا فوتوكوبي تاع لو باسبور تاعك، لا فوتوكوبي تاع لو فيزا، وتاع لا دات دونطري اللي دخلتوا بها لفرنسا سور لو باسبور، ومعاهم 4 photos d'identité. Donc 4 photos d'identité ou un acte de naissance ou un extrait d'acte de mariage. ولا كان عندكم ولادكم تاني، لا كان عندكم ولادكم un acte de naissance تاع ولادكم. معاه لو كونترا دو لوكاسيون. لو كونترا دو لوكاسيون لازم يكون اكثر من 3 اشهر، ولا فوتوكوبي تاع ليفري دو فامي، ولا ديكلاراسيون دو نون بوليغامي، ومعاهم لازم تشري ان تمبر فيسكال تشريه من الانترنت، ولا تشريه من الانترنت ولا من البيرو تابع. لو تمبر هدايا نهار كي تهز لا كارت نتاعك باه تدفعو، ما تدفعوش نهار اللي ديبوزي لو دوسيي تاعك. نهار اللي تروح لازم تروح بالاوريجينال تاع لي بابي لي دوكيومون هذوما كلها اللي طلبوهم عليك، والفوتوكوبي تاني كيف. ولازم نهار اول لو رونديفو تاعك بور لو تيتر دو سيجور لازم يكون معاك راجلك، ولا النساء لازم يكون معاهم راجلهم، ولا الدراري لازم تكون معاك مرتك. الاول رونديفو يطلبوا منك باه يحضر راجلك ولا مرتك، باسكو كاين ان بابي ان دوكيومون لازم يتسنى تاني سور بلاص. ومن بعد ما يكمل لو رونديفو تاعك ولازم يكونوا لي بابي تاعك كلها واجدين، ما يكون ناقص حتى بابي، سينو من بعد هذاك يكون يلقاو لو بابي ناقص راح الرونديفو تاعك راح يروح لك، اللي ما لازم تزيد تعاود ان اوتر رونديفو. كي تكمل لو رونديفو راح يعطيو لك ان ريسيبيسي
le récépissé هذايا l'équivalent تاع un titre de séjour. باللو récépissé هذايا تقدر تخدم، تقدر دير به كل شيء en attendant حتى توجد لا كارت نتاعك تاع لو titre de séjour. راح يوجد لك لو titre de séjour، راح يوجد لك في شهرين ولا au maximum 4 أشهر باه يوجد un titre de séjour. mais قادر في شهرين يوجد. tout dépend la préfecture كيما نقولوا، tout dépend la sous-préfecture. كاين دي préfectures في ساعة يداروا، كاين دي préfectures يطولوا باه يوجدوا، باه يبعثوا لو دوسيي، باه تدار لك، باه توجد لك لا كارت نتاعك، باه توجد لا كارت نتاعك في شهرين ولا 4 أشهر au maximum باه توجد لا كارت لو تيتر دو سيجور نتاعك. لو بروميير تيتر دو سيجور تاعك راح يعطيولك فيه عام، ومن بعد ورا العام هذاك تزيد تعاود ان دوزيام دوسي لو ميم ايدونتيك كو الاول، سي جوست في الثاني ما تخلصش لو تمبر فيسكال. بور لي الجيريان نهضر على لي الجيريان، ما يخلصوش في الدوزيام تيتر دو سيجور تاعهم، ما يخلصوش لو تمبر فيسكال. و دونك في الدوزيام تيتر دو سيجور الاول عام، وجوست ابخي يعطيوك 10 بور لي الجيريان. ولا كان عندكم دي كيستيون ابوزي خليوهم لي في لي كومونتير وانا نريبوندي لكم عليهم. تفضل الفيديو، نقول لكم في الامان، على بروشين فيديو ان شاء الله.